السلام عليكم أصدقائي الأعزاء. تصريحات الرئيس عبد المجيد تبون البارح مع قناة الجزيرة كانت واضحة وصارمة. علاقتنا مع المغرب انتهت بلا عودة، يعني كنسوا حاجة اسمها المغرب. مستحيل تعود العلاقات ترجع كما كانت، لأن كما على بالكم المغرب طبعت مع الصهاينة واليهود. احنا في الجزائر مكروهين، بدكم تعرفوا هذا الهضره. من الجزائر ما تتعاملش مع اليهود ومع الصهاينة، لان حنايا اصلا بلا مسؤولين عليك، والشعب عندنا يكره اليهود. يعني من مستحيل جزائري العقليه تاعه تتقابل مع واحد يهودي. سي خوتي هكا بنكونوا متفاهمين. يعني العلاقه مع المغرب ننساوها، ضاعت نهائيا. وزاد تكلم على اسبانيا. اسبانيا قال لك نحازوا للمغرب علينا، وحنا خيرنا سابق فيهم ومن بكري نتعاملوا معاهم وما كان خاصهم والو معانا. كي نحازوا للمغرب ضدنا كلها يروح يدبر على روحه والله يسهل عليهم. وحنا رانا نتعاملوا مع ايطاليا حبيبتنا اللي يربطنا بها تاريخ وتاريخ قديم، اللي خاصتنا غادي نشروها على طليان، والطليان تخصهم في هذيك حاجه. مرحبا بهم في الوقت اللي يجوا، خاطر دوك حبابنا وديجا هو شكرهم من قبل الطلاين. يعني هذوك طليان زيد دير حسابك كي تتعامل مع ايطاليا الاتحاد الاوروبي ما يجي ما يهضر والو. ماشي يجي يلومك يقول لك مثلا على ما تعاملش مع اسبانيا وما تشري على اسبانيا، قال راني نشري على طليان. من يجيبش يحل فمه، ديجا اصلا الطليان فيها الفاتيكان تاع هو المسيحيه بروحها فما. ما كانش اللي يهضر مع طليان، يبقى تكون تعرف النقطه. وزاد تكلم على حرب اوكرانيا، قال لك نحوسوا نديروا الوساطه بين اوكرانيا وروسيا لعل وعسى يعني تجيب نتيجه. وانا في اعتقادي الشخصي وتحليلي الشخصي الحرب هذيك ما غاديش تنتهي بسلام. هذيك مازال تزيد تكبر. كاع الجزائر تدخل وسيط، وكاع من يحاولوا ما غاديش تنتهي هذيك الحرب. خاطش المساله زادت تتعقدت اكثر. امريكا راكم فاهم صاحبي. شوف هذا الوساطه، انت كيش راك باغي دير السلام بين اوكرانيا وروسيا؟ كيش اصلا روسيا لو كانت تنسحب من اوكرانيا، امريكان والاتحاد الاوروبي والغرب يفرضوا على روسيا بتبني لهم البنيه التحتيه. روسيا على بالها هذا الهضره باللي انا لو كان هذا الخطه تاع السلام تمشي، على بالها بلي غادي الحرب تزيد، غادي يشرطوا عليها شروط مثل يخلصونا ضحايا. ديجا على بالكم يعني هذيك القضيه غادي تطلع فيها جوج، غادي الحرب تزيد تكبر وتروح للنووي. سي خوتي هذه تقريبا كانت معظم التصريحات، من بعد نزيدو نشوفوا واش تاكاين.